عزيزي المشاهد، هل عمرك تخيلت لو الحشرات وبالأخص الصراصير اللي بتدوس عليها برجلك تموتها بكل سهولة، لقيتهم في يوم بقوا عمالقة وبيغزوا الكوكب بشنباتهم المقززة؟ بتبدأ الحكاية بهيزا مارو الموجود داخل حلبة مصارعة وسط أصحاب الشركات اللي متعتهم هي الفرجة على البؤساء الفقراء وهم بيعانوا وبيكافحوا، كله في سبيل متعة الأغنياء. بيدخل أكاري المسابقة علشان يفوز وياخد فلوس ينقذ بيها حبيبته يوريكو من مرض قاتل ومجهول. خصمه بيكون تشاومي الدب المفترس اللي ما خسرش من أول البطولة. بيهجم عليه تشاومي وبيتفاداها أكاري وهو بينزف، بس ما بيستسلمش وبينط يخنقه، لكن الدب بيكون أقوى وبيوقعه وبيبتدي يفترسه. بتعدي ذكريات أكاري مع يوريكو اللي بتطلع شحنة غضبها عليه، لحد ما بيجي في يوم وبيقول لها ما تقلقيش لقينا متبرع أجنبي ليكي. ساعتها بيفوق أكاري وبتظهر له مخالب وأنياب مفترسة زي الحيوانات وبيقتل الدب. بعد المباراة بيتخانق مع المسؤولين علشان ينقذوا يوريكو، بيقول له شويكشي إنهم حاولوا لكن ماتت امبارح. من الاستياء بيضربوا أكاري وبيعيط عليها، فبيواسيه شويكشي وبيسأله ايه رأيك تساعد الناس اللي بيعانوا من نفس مصيرها؟ انا من وكالة يو ناسا لاستكشاف المريخ. يوريكو ماتت من فيروس موجود هناك وبينتشر على كوكب الارض لحد ما هيقضي على الكل، فعايزينك معانا لمدة سنتين نتخلص من الفيروس. بيوافق أكاري وبيفوق بعد اسبوع من النوم. بتقول له ميشيل عملنا لك عملية تعديل على جسمك علشان تناسب المناخ المريخي، وبما ان اهلك كانوا عملوا لك عملية قبل كده زيي، فمعدل نجاح عملية التعديل دي نسبتها اكبر من الشخص العادي. بتاخدوا ميشيل مع باقي المتقدمين وبتشرح لهم عن الفيروس وانتشاره، وانهم هيروحوا المريخ يجيبوا عينات من الهواء والارض، وكله علشان يلاقوا علاج للفيروس. بس المشكلة ان في كائنات بتعيقهم وهي صراصير مريخية عملاقة اسمها تيرافورمار، بيدافعوا عن كوكبهم وقضوا على وحدتين من البشر. في اجتماع لقوات يو ناسا بيقول لهم تشيتشيسي عن فيروس اليان انجين اللي بدأ من 42 سنة وانتشر بدرجة كبيرة في ال20 سنة الأخيرة. وعلى عكس باقي الفيروسات اللي بتبدأ تنتشر من الحشرات والحيوانات، الفيروس ده استهدف البشر، وبما انهم مش عارفين يزرعوا الفيروس علشان يصنعوا لقاح له، فهيهجموا على العينات الموجودة بالمريخ. بتبدأ الرحلة للمريخ وبيستكشف فريق أكاري السفينة. أما إيفا بتسأل شيلا انت معجبة بالقائد شويكشي؟ بتتكسف وبتقول لها أيوة، لأنه قبل العملية بيوم كنت متوترة واكتئبت ففوتت التدريب. ساعتها جه افتكرته هيرجعني بالغصب، لكن لقيته بيقول لي أنا جيت علشان أعيط وأفرغ مشاعر السيئة جنبك مش أكتر. بتسألها إيفا هتصرحيه بمشاعرك؟ بتتحرج وبتقول لها مستحيل أقول له. بيرجعوا لباقي الفريق يلاقوا جيل بيستفز جندي بالكلام وبيتطاول عليه، فبيفقد الجندي أعصابه وبيضربه، لكن الضربة بتيجي في وش إيفان. بيوقفهم أدولف بتهزئتين في عظمهم إنه مش محتاج حيوانات مش قادرين يتحملوا الضغط ويتحكموا في أعصابهم. بتعالج شيلا جروح إيفان اللي بيقع في حبها من أول نظرة. بيفضحوا أكاري وبيفضحها معاه وهو بيقول بلاش تحاول معاها علشان هي بتحب القائد شويكشي. من ناحية تانية بيروح شيتشيسي قابل البروفيسور هوندا اللي كان مشارك في مشروع بغز وحاول يتمرد على فريقه بما فيه شويكشي بس فشل، وبيقول له أنا جاي أطلب مساعدتك كمهندس في مشروع أنيكس بدل مشروع بغز. بيتبقى ساعتين على ما يوصلوا للمريخ. بيقلق الموجودين وبيخافوا من فكرة نزولهم على الكوكب ومواجهتهم للتيرافورمار. بينبه شويكشي ميشيل إنها تشوف كاميرات المراقبة اللي باظت. فجأة بيظهر صرصار ضخم قدام أكاري وماركوس بيهجم عليهم وبيخلي أكاري ماركوس يهرب، وبتيجي ميشيل تقول له الحق بيه. بيرفض وبيقول لها محدش في الفرق واخد العقار غير انا وانت اللي هنقدر نقف في وش الحشرات دي. بترد علشان كده روح وراه انقذه هو والباقي. بيجري أكاري يحاول يجيب العقار، اما التيرافورمار بينتشروا في السفينة وبيدشملوا الجنود وبيقتلوهم بشتى الطرق من فعص دماغهم وكسر عمودهم الفقري. من حظهم بيوصل أكاري وماركوس لمكان العقار، لكن بيتصدموا بالتيرافورمار اللي كسروا كل عيناته بجحود. بيبلغ شويكشي الرؤساء بالفشل الذريع للمهمة والأحسن يرجعوا لكوكب الأرض ب6 عينات من التيرافورمار، لكن بيرفض الرؤساء رجوعه علشان دي عملية متكلفة فلوس كتير دفعينها مش عشان يرجعوا ب6 عينات بس. بيتعصب شويكشي عليهم وبيضطر انه ينفذ العملية دلتا، وهي انهم ينزلوا على المريخ لمدة 40 يوم على ما توصل سفينة الانقاذ. بيجي باقي القوات الاقوياء من مختلف البلدان وبيتخلصوا من التيرافورمار الستة الموجودين على السفينة. بيجمعهم شويكشي وبيبلغهم بالخطة وبيقسمهم ل6 فرق، كل فرقة بقائد تنفيذي، وكل الفرق هتنزل في اماكن متفرقة. بينزلوا على الكوكب وبينبهر أكاري والباقي بان الارض متعمرة وفيها نهر وزرع عكس ما كانوا متخيلين. اول سفينة بتهجم عليها الصراصير هي سفينة جوستاف. بيتقتل واحد من الفريق فبيستعدوا للقتال وبتجهز إلينا مدفعها علشان تأيد الصرصار بشبكتها، لكنها بتفشل وبيطير الصرصار دماغها في لحظة بسرعته الكبيرة. بيصيح إيفان على موت أخته وبيفضل مصدوم مش مصدق. في
في نفس الوقت بيهاجم تيرافورمار سفينة شويكشي، واول ما بيستعدوا وبيحقنوا العقار علشان يهاجموه بيلاقوه هرب منهم. ما بيلحقوش يستغربوا وبيبصوا يلاقوا صرصار تاني هبط من فوق وبيدخل السفينة على غفلة. بيتفزعوا وما بيقدروش يتحركوا الا شيلة بتأيده بشبكتها القوية والمصنوعة خصيصا للقبض عليهم. بيمدحها شويكشي على ذكائها وسرعة بديهتها، بس فجأة الصرصار بيضرب عليها غاز حرارته عالية مصنوع من الماء الأكسجيني والهيدروكوينون. بيتصدم شويكشي لأن دي قدرة عضو من طاقم مشروع بغز القديم بس مات، فبيفهم إن عمليات بغز اللي اتعملت على الطاقم بحيث تنتج هجين من البشر والحشرات علشان يقضوا على التيرافورمار اتسرقت معلوماتها وبقت في إيد التيرافورمار اللي جربوا دمجها في جسمهم ونجحت. بتلقط شيلا آخر أنفاسها وهي بتحاول تعترف لشويكشي بحبها له، بس بتموت قبل ما تصارحه، لكنه بيكون عارف مشاعرها تجاهه وبيحضن جثتها بعد موتها. فبيقوم شويكشي وبيطمنهم ان حتى لو سرقوا عمليات ونتائج عملية بغز فهم لسه في القديم. دلوقتي العملية اللي طوروها في زراعة هجين من الانسان والحشرات اسمها موزايك اورجان. بالرغم من سرعة الصراصير كونها بتتحرك بسرعة 320 كيلو في الساعة، الا ان العناكب الصيادة اسرع منها، وهو المزروع جوه جسم ماركوس اللي بينزل قتل وضرب فيهم انتقاما لشيلا اللي بيفتكر ذكرياته هو واليكس معاها، فبيتحفز يقتل في التيرافورمار اكتر واكتر. بنرجع لذكريات شيلا وقت ما الوضع اتأزم معاها فمشيت من المكان هي وامها بعيدا عن ماركوس واليكس اللي الوضع مع السنين بيأزم معاهم ماديا، لحد ما بيتطوعوا يشاركوا في مشروع انيكس، وبالصدفة بيقابلوا شيلا وبيرجع الثلاثي المارح من جديد. بيكمل ماركوس قتل في التيرافورمار، بس بالرغم من سرعته بينسى ان العناكب الصيادة قدرة تحملها محدودة. بيهاجموا صرصار من ورا لكن بينقذوا شويكشي وبيقتلوا. بتتعارك ميشيل مع تيرافورمار وبتقضي عليه بقوتها بعد ما بقت هجين للنملة الطلقة اللي بتقدر تشيل 100 ضعف وزنها، وهي في الاساس عندها قوتين، واحدة ورثاها من ابوها والتانية المكتسبة من موزايك اورجان، وهي قوة نوع غريب من النمل تم اكتشافه في ماليزيا بيفجر نفسه، فبقت قوة ميشيل تفجر كل التيرافورمار. بيجي دور اكاري اللي بيعارك 3 منهم، فبيضرب الاول انتقاما للجنود المقتولين في السفينة، والتاني عشان زعلوا ميشيل، وفي ضربه للتالت بيفتكر ذكرياته اما قابل ساكورانو الطفل زي ال10 سنوات اللي بيقول له مرضي صعب وملهوش علاج. ساعتها بيفتكر يوريكو، وفي يوم تاني بيديله ساكورانو دميته بعد ما صلحها، وبيقول له لو مرضي سهل يتعالج زي الدمية دي ما كانش زماني بعاني. فبيوعده اكاري بانه هيرجع بالعلاج من رحلته للمريخ، فلازم يبقى واثق فيه ويستناه مع الدمية. بيأيدهم اكاري باحبال العسة بعد ضربه ليهم، وبياخدوا العينات يحتفظوا بيها. فجأة وميشيل بتظبط حالها عند النهر بيطلع تيرافورمار يسحبها لتحت في العميق، وفي نفس الوقت بيهبط على السفينة تيرافورمار من السماء. بيتهاجم جندي من الصرصار اللي بيرميه بره السفينة، وبيضرب أليكس قبل ما يستخدم قوته وبيهرب بالسفينة بباقي الجنود اللي فيها. بيأيد أكاري الصرصار بعد ما لفت انتباهه المكان وبينط على السفينة، بيرمي الجنود منها وبيمسكهم أليكس بالأحبال. بنرجع لأكاري اللي بيلاحظ رجول التيرافورمار إنها شبيهة برجول الجندب. في نفس الوقت بتستوعب ميشيل إن التيرافورمار اللي قفشاه هو في الأساس خنفسة غواصة، فبيتوصلوا الاتنين إن التيرافورمار استخدموا جثث عملية بغز من سنين وركبوها في جسمهم. بيفك التيرافورمار خيوطه وبينقض للهجوم عليه. بيتكافح ميشيل وبتسحب لفوق علشان توصل للسطح بسرعة، لكن التيرافورمار بيكون أسرع وبيمسكها من رجلها، فما بيتبقاش حل غير إنها تكتفه وتشل حركته لمدة دقيقتين، ولو العدو خضع للحركة دي لمدة دقيقتين هتتكسر عظامه بسهولة. بس ميشيل في الأول وفي الآخر بشرية، فهل هتستحمل الدقايق دي تحت المية ولا هتتخنق قبله؟ من ناحية تانية بيكون أكاري متدشمل، بس بيقوم وبيقول له الصرصار حتى لو سرقتوا معارفنا وعلمنا وطبقتوه برضه الاختلاف باين، وهو إنكم فاقدين للخبرة في القتال. وبينزل على وشه بركلة بتدشمله. بيقع أكاري من الإنهاك وبيقوم الصرصار تاني وبتنتهي الدقيقتين، فبيسحب أكاري ميشيل من المية بأحباله اللي كان معلقها فيها وبينقذها. بيرمي أليكس جهاز يدشمل الصرصار بره السفينة، وأول ما بيحاول يطير بيقطع له أليكس دراعه وبيموته بتصويباته. بتفوق ميشيل وبتستوعب إنها كانت بتعارك التيرافورمار اللي لسه مأيداه بدون وعي، فبتكسر له دراعه وبيفقد الوعي. بينزل الصرصار اللي كان بيعاركه أكاري اللي بينزل وراه، وبيتحد مع ميشيل اللي بتضربه برجلها وبيأيدوا أكاري وراها. بتروح ميشيل تشوف رسالة الاستغاثة من سفينة أسيموف، فبتبعت لهم وبتستنى الرد منهم. أما عند فرقة أسيموف ما بيسيبهوش التيرافورمار يكمل كلامه، وبيهجم عليه بغشومية، لكن بيخنقوا أسيموف وبيهبطوا على الأرض. بيجري الصرصار منه، فبيشجع أسيموف فرقته إنهم يتخلصوا من التيرافورمار اللي بسببهم ماتت إلينا وبنته جالها الفيروس. بيتخلص كل واحد فيهم من الصرصار
الصرصار وبيقضي عليه لحد ما بيجي دور ايفان اللي بتتصدم بدماغه مقطوعة في ايد التيرافورمير، لكن بيطلع ده مجرد وهم وهلاوس من موزايك اورجان الخاصة بايفان، واللي مزروع جواه نبات داتورا الماثل اللي بيؤدي الهلاوس شنيعة، وعلى حسب الكمية بيأثر على التنفس والقلب وبيؤدي للموت. بيخنق اسيمو في الصرصار المهلوس فبتضربه باقي الصراصير، لكن بيفضل قافش فيه لحد ما بيقتله. بتهرب باقي الصراصير لكن بيتخلص منهم ايفان. في الوقت اللي بتتخلص فيه ايزابيلا من الصراصير بتكلم ميشيل ادولف وبتطلب منه يروح لمكان سفينتهم الام سفينة انكس قبل ما الصين او روسيا يوصلوا لها. بيوافق وبيجري بسفينته، لكن بيوقفهم حشد كبير من التيرافورمير فبيضطروا ينزلوا يعاركوهم. بيفعل ادولف قوته بعد ما بياخد العقار وبيثبت اسلحته في الصراصير، وبيطلق صواعق كهربائيه بتكهربهم عن طريق الاسلحه، وبتكون قوته مبنيه على انقلاص الرعاد من تعابين البحر وبيقتل خصومه بصعقهم. بيفتكر ادولف اما كان بيتعرض للتجارب على جسمه بعد ما اتطوع بنفسه انه ياخدها. وفي يوم وقت ما الدنيا كانت مظلمه قدامه ظهرت بنت جميله اسمها روزا ووقعوا في حب بعض. كانت هي شعاع الامل والحياه بالنسبه له. اتجوزوا والدنيا كانت لطيفه لحد ما اكتشف خيانتها له مره واثنين وثلاثه، صرحته بغلطها ومدى ضعفها كانسانه، سامحها وقرر يفضل جنبها بدل ما يتخلى عنها. بس يوم ما ولد الطفل وجه علشان يكشف هل الطفل ورث جينات موزايك اورجان ولا لا، اتصدم بان الطفل حتى ما ورثش جيناته العاديه، والاكيد انه مش طفله من الاساس. فقرر ادولف يروح المريخ من غير ما يواجهها باللي عرفه. بيتاثر ادولف جامد بذكرياته وماضيه البشع، فبينزل قتل في التيرافورمير وهو بيتخيل خيانه روزلو مع انها حولته الانسان، هو اللي ما كانش حاسس بكونه بشري من الاساس. من التاثر بتنزل دموع ادولف وبيتحدى التيرافورمير بيهجموا عليه، بس فجاه بيلاقي منهم مستولى على سفينه وبيرفعوا رايه وبيعلن القائد انهم يتجمعوا ويهجموا على ادولف اللي بيعاركهم، بس من كترهم جسمه بينهك وبيستنزف جامد، فبيفكر انه قضى حياته كلها كان بيتم استغلاله من الاخرين، وبيعتذر لايفا وايزابيلا وهو بيستعد لموته. لكن بيجي جنود فرقته يحموه حتى لو هيكلفهم ده حياتهم ويموتوا، وبيترجوا ايفا تنقذ ادولف وترجع بيه للسفينه بسرعه، لكن بييجوا التيرافورمير يهاجموهم وبيأيدوهم بشبكاتهم. فبتترعب ايفا وبتصيح وهي مفزوعه وبتنادي على ادولف فوق من اللي هو فيه. بيغرق ادولف جوه ذكرياته الجميله مع روزا، وفجاه قلبه بيقف، بس بيشتغل مزير الرجفان الآلي المحمول اللي بيوقف الرجفان البطيني للقلب. مجرد ما قلب الشخص بيقف وارادته للعيش كبيره فبيرجع مره تانية للحياه، وده اللي بيحصل لادولف، وبيرجع للحياه وبتنفجر قوته الصاعقه بتصعق كم كبير من التيرافورمير. بياخد جرعه كبيره من العقار فبتاثر على قوته وبيستخدمها بشكل اكبر عليهم لحد ما بيقضي على معظمهم. وبيبص يلاقي اتنين من زعماء التيرافورمير بيرمي سلاحين من اسلحته على الرايه البيضاء، وفجاه بتنزل صواعق من السماء بتدمرهم. كان الوقت مناسب للصاعقه اللي محدش منهم متوقعها، لكنهم شاهدوا الحدث بعينيهم واتخزن في ذاكرتهم بما انهم سارعين التطور. بتتشل حركه باقي التيرافورمير وما بيتحركش الا واحد بيروح يطمن على القائدين، وبيفوق واحد فيهم اللي مجرد ما بيصحى بيأمرهم كلهم يتخلصوا من ادولف. بتفضل ايفا واقفه قدامه تحميه، لكن من كتر ما ادولف رافض فكره ان حد يموت عشانه وانه ما يستاهلش الحمايه على عكسهم هم يستاهلوا يعيشوا بسلام، فبتنطلق قوته وبتصد كل رصاص التيرافورمير. فجاه بيسيبوا كلهم اسلحتهم وبينحنوا، فبيسند باقي التيرافورمير عليهم وبيستعدوا لرمي الحجاره عليه. بيوشوش ادولف ايفا اخر كلماته وبيحميها، والحجاره بتخترق جسمه وبتدمره. بيتملك البؤس من ايفا اللي بتنزل ضرب بقبضاتها الرقيقه في التيرافورمير، اللي فجاه بيسمعوا صوت عد تنازل القنبله جايه من جسم ادولف، فبيهربوا كلهم وبيسيبوا كل الجنود المقيدين. بتحضن ايفا جثه ادولف وبيفضل جنبهم باقي جنود الفرقه لحد ما بتنفجر القنبله في جسمه وبيموتوا. في نفس الوقت بتتصل روزا تسال على ادولف علشان محتاجه فلوس، لكن بيجيها الرد ان مفيش حد بالاسم ده من اساسه، ويا ريت ما تتصلش تاني ولا تقرفهم. من ناحيه تانية عند فرقه شويكشي بيفرقهم التيرافورمير عن بعض وبيتعاركوا معاهم فردي. ماركوس بيتهاجم بالصخور لكن متيسره وبيصدها، اما كاناكو بتطير باجنحتها من شده حدتها بتقطع الصرصار نصين. بيكون مزروع جواها قوه عصفور الايداتين اللي سرعته بتتخطى 350 كيلومتر في الساعه، لكن فجاه بيرمي التيرافورمير شبكتهم عليهم فبتقع، بس بيكون ماركوس اسرع وبيغزهم باسلحته. بيبص على كيجي وهو بيامل انه يتخلص من الصرصار اللي قدامه. بنرجع لماضي كيجي نعرف العوامل المؤثره فيه، وبتكون انه كان لاعب
لاعب ملاكمة حريف ورياضي ممتاز ولامع، بس مامته مريضة وبيروح لها كل جمعة بدري يطبخ ويساعدها في احتياجاتها. بيقرر يصارحها بالليل ان عنده انفصال الشبكية. بعدها بسنة بتتوفى امه وبيعتزل الملاكمة. بتوصل رسالة من يوناسا وبتقابله ميشيل تطلب مساعدته وقوته في انقاذ الارض، وهتقدر تخلصه من ديونه اللي غرق فيها علشان يعالج مامته، لكنه بيرفض وبيقول لها ما بقاش عندي سبب اقاتل عشانه، السبب اللي كان موجود راح من ايدي، وبيمشي ويسيبها وبيروح يجري وهو بيفكر في كلامها مع كلام امه اما قال لها عن انفصال الشبكية، فردت عليه عيش حياتك طبيعي وكون اصحاب واتجوز بدل ما انت عايشها كراهب عجوز. بيقرر كيجي يوافق على طلب ميشيل وبيختار قوته اللي هتتزرع جواه انه يكون افضل نوع نظره قوي. بيبدأ القتال بين السوسة المزروع جواها جوه التيرافورمير وبين الروبيان السرعوف الطائر المزروع جوه كيجي اللي بيتفادى كل هجمات الصرصار عليه وبيفكر في هدفه اللي بيقاتل عشانه، بس التأثر بياخده وبتنزل دمعتين من عينه بتشوش على نظره، وبيستغل التيرافورمير اللحظة وبيهبده في الصخور بضربة واحدة بتدمر عينه اليمين ودراعه الشمال. بس بيقوم كيجي وبيصمم يكمل وهو بيسترجع ذكرياته في الملاكمة، لكن بيكعبله الصرصار يوقعه، بس بيقوم من جديد وبتقويه علاقاته وحب الناس له، فبيضرب التيرافورمير ضربة بتكسر قشرة السوسة وبينزل بالضربة التانية عليه ده شماله. بيجي دور شويكشي اللي بيفتكر ذكرياته مع حبيبته اكل مقتولة على ايادي التيرافورمير. بيضرب شويكشي التيرافورمير قدامه بعد ما ايده، وبيفتكر اما قابل اكاي اول مرة وكانت خايفة من العسة، وبتمر الذكريات في دماغه وهو بيدشمل الصرصار بقبضاته اللي بتخلي التيرافورمير عاجز قدامه لحد ما بيتقضي عليه. بيسأله كيجي كم عملية عملتها علشان تبقى بالقوة دي؟ بيرد هي واحدة بس. بيقوله بس انت قتلت فوق 100 منهم. بيرد كله من قوة الدبور. بيبصوا لفوق وبيفكروا ازاي هيطلعوا من الحفرة اللي واقعين فيها دي. من ناحية تانية بيستكشف اسيموف الهرم المبني مع فرقته وبيلاقوا سفينة الشبوط العظيم 3 اللي كانت اول سفينة يفقدوا اتصالهم معاها. بيوصلوا المكان فيه مخطط لعملية غزو المريخ وبيتوصلوا لنتيجة ان من بين كل الدول اللي شاركت في مشروع انكس في دولة منهم خانتهم وسربت معلوماتهم. اما ماركوس بيتخلص من اخر تيرافورمير ظهر قدامه وبيقضي عليه بخيوطه وعصايته. فجأة بيلاحظ مع الباقيين هبوط انظمة الوقود عليهم اللي كانت هتستخدم للرجوع للارض. بتنتشر النيران حواليهم وبتأثر على جينات الهجين حواليهم. ما بيتبقاش قدامهم مفر، يا اما يتهاجموا من التيرافورمير ويموتوا، يا اما يتحرقوا في النار ويتفحموا لحد الموت. بيتجمعوا على ماركوس اللي بيقول لهم ها يا جدعان خلص العقار وكنا بنهزر معاكم، استنوا بس اجيب منه هنكمل لعب. لكنه بيقع قدامهم وبيوشكوا يهجموا ويكتبوا نهايته، بس بيحدف أليس كراته عليهم وبيتخلص منهم وبينقذوا بكرة منهم فيها العقار. فبياخدوا ماركوس وبيقول لهم تعالوا لي بقى انا فوقتلكم، وبيتخلص منهم واحد ورا التاني لحد ما بيقضي عليهم. بتوصل كاناكو تنبه ماركوس بقذيفة تانية نازلة عليهم، فبيقول لها ما تقلقيش وبيتخلص منها أليكس مع أكاري اللي بيوصلوا. بيوصل تيرافورمير منهم للمكان اللي حابسين فيه باقي عينات الصراصير وهياخدوهم للأرض، بس بتيجي ميشيل تلحقه. بتبدأ المعركة بين أكاري مع الصرصار اللي مأيده وبيحدف عليه الكورة لكنه بيهرب منه. من ناحية تانية بتتعارك ميشيل من الصرصار الهجين مع الخنفساء القوس قزح ذات القشرة الصلبة والملونة، بحيث بتعمل تمويه للعدو. بتترجى جرديد ميشيل انه يستخدم قوته للمساعدة علشان يلاقوا مكان الخنفساء، فبتوافق بعد عناء وبتديه جرعة العقار. بيستكشف مكان الخنفساء عن طريق استخدام وتحديد موقع الصدى الخاص بالحوت القاتل والدلافين. بتعرف ميشيل مكانه بمساعدة وبتشوط التيرافورمير اللي بيكون اقوى منها وبيمسكها يكتفها. بتحاول تفلت منه بس ما بتعرفش، فبتنفخ في وشه وبينفجر لأجزاء. اما ماركوس وسط معاناته وضربه للتيرافورمير بيجي أليكس يساعده، بس اول ما بيشوفه ماركوس بيعتذر له عن اللي حصل لشيلا وانه اخلف وعده وما قدرش يحميها. بيضربه ماركوس وبيقول له ده مش وقته خالص، احنا جينا هنا علشان نحمي شيلا ونغير حياتنا بدل ما كنا عايشين زي الاوباش وسط الزبالة، فارفع راسك وكافح معايا هننتقم لها وننجو من المريخ ونرجع للارض. بينضم لهم شويكشي وكيجي وبيتحدوا مع بعض في القضاء على الصراصير ولا اجدعهم وبيتحاشري. من ناحية تانية بتوصل رسالة من الرئيس جودمان لإتشيرو بيبلغوا انه لسه سفينة الانقاذ ما اتحركتش من اساسه، في حين ان الجنود على المريخ زمانهم حاطين امل انها هتوصل. اما اسيموف عند الرسم التوضيحي لخطتهم بيقول لهم حد سرب معلومات الهجوم وخلاهم يركزوا على العقاقير اللي بناخدها. بيلفت واحد انتباهه لان في موقع هبوط مزيف مرسوم. بنرجع لاكاري اللي فجأة بيفقد السيطرة على نفسه وبينزل ضرب وتقطيع في جتة التيرافورمير وهو
وهو غير واعي. بترجعوا ميشيل وشويكش الوعي وبيفكروه انه انسان معانا مش معاهم. بيهدى اكاري وبيرجع لوعيه وبيقول لهم ما تخافوش، قبضت على التيرافورمير وايدته بطريقه ما يقدرش يخرج منها. بيحقنوا نفسهم كلهم بالعقار وبيستعدوا لقتال الصراصير والقضاء عليها بقوتهم الخارقه كلها، في سبيل نجاتهم وعودتهم لكوكب الارض اللي متبقى قدامهم 39 يوم على ما سفينه الانقاذ توصل لهم. وبكده نكون وصلنا لنهايه الانمي. استنونا الفيديو الجاي واشتركوا في القناه عشان يوصلكم كل جديد. سلام.